إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا أخوكم مرشد يحييكم من جديد، وهذا الفيديو اللي كنتمنى كالعادة أنه يلقاكم في أحسن الأحوال وأسعد الأوقات. كنشكركم كالعادة على التعاليق الجميلة ديالكم. كتعرفوني بعض المرات كنقدر نعس بكري، وفاش كنفيق تلقى مجموعة من الأحداث ومجموعة من التطورات اللي كنحاول أنني نحللها ونجاوب عليها في الفيديو الصباحي، وبطبيعة الحال من الناحية القانونية. جزاء وفضلا وليس أمرا، كملوا الفيديو حتى الأخير. كل معلومات غادي تخلي الصورة واضحة وضوح الشمس أمامكم، وهذا الشيء هذا هو اللي غادي يكون بإذن الله عز وجل، لأن التحليل فيه هو تحليل قانوني 100%، وما غاديش يخرج على هذا السياق كيفما كانت الأحوال. وبطبيعة الحال الفيديو سيكون فيه 3 محاور. عندنا الجديد اللي سمعنا يعني عند الأخت خديجة طيفي، سمعتوا هذا الصباح ديال الشاهدة ماجدة. هنا غنجاوبوا على مجموعه من التساؤلات. مذكرات البحث كيفاش كتكون، الناس اللي كيكونوا روشيرشي كيفاش يعرف راسو بانه روشيرشي، كيفاش نحيد داك الالغاء ديال مذكرات البحث واللي كتسمى ايضا قانونيا برقيه بحث. غنتكلموا ايضا على المرحومه سعاد، وربما غيكون هذا اخر تحليل لهذا الموضوع هذا، لان التحاليل الاخرى بالنسبه لي انا كشخص يعني كيهمني هذا الموضوع، وما غنهضر عليه حتى تكون الجلسة المقبلة. للإشارة فالجلسة المقبلة ليست جلسة محاكمة، وإنما داخلة في إطار التحقيق التفصيلي أو الاستنطاق التفصيلي اللي كيجريه قاضي التحقيق. غنقول لكم بالضبط اشنو غادي يكون ببساطة وبالخشيبات، وغادي تكون هذه هي الصورة اللي ما عندهاش شي صورة ثانية. عندنا أيضا في المحور الثالث إخواني أخواتي، وهو الشكاية ديال عقوق الوالدين اللي حطها سعاد، واش تقدر تفعل، المدة اللي خاصها تفعل، والإجراءات اللي خاصها دار. ما تمشيوش بعيد، بقاو معنا حتى الاخر كما قلت لكم، غتستافدوا مزيان. أول حاجة غنبدا بها مذكرة بحث. ملي كنسمعوا مذكرة بحث أو برقية بحث، يجوز الوجهان من الناحية القانونية، وإن كان قانونيا تستعمل برقية بحث روشيرشي. ولا والدينا فاش كنا صغار تيقول لك راه واحد خينا هربان تيقلب عليه المخزن، يعني الدولة كتقلب عليه، أو بالأحرى النيابة العامة. ملي كتكون عندنا مذكرة بحث كيلفي على أن عندنا واحد المتهم دار واحد الجريمة وهربان، جميع الأدلة ضده، وهنا كنديروا مذكرة بحث كنعمموها على التراب الوطني. المذكرة ديال البحث إخواني أخواتي تنقسم إلى قسمين: يا إما غتكون عندنا مذكرة بحث وطنية كتكون خاصة فقط بشي واحد ساكن في المغرب، أو كتكون عندنا مذكرة بحث دولية، شي مغربي ساكن خارج أرض الوطن دار واحد الفعل جرمي، وهنا كنحركوا المسطرة ديال مذكرة بحث دولية. حنا غنبقاو فيما هو وطني. قلت لكم وشرحت لكم على شي واحد دار شي مصيبه، قتل، سرق، وكاين بعض الدلائل كنعرفوا الشخص هو اللي دار هذا الشيء هذا، صافي مذكره بحث اوتوماتيكمون. بعض المرات كيجي شي واحد تيحط واحد الشكايه، تيحط الشكايه مثلا وتيديرها بواحد الشخص معين، و تيولي روشيرشي. نعطيكم واحد المثال بسيط جدا. مثلا انا عطيت لواحد السيد واحد الشيك، هاد الشيك هذا ما كانوش فيه الفلوس. هذاك السيد اللي خدا الشيك ديالي وما عندوش فيه الفلوس بغى يتيري، ما خرج ليه والو. اول حاجه كيديرها كيدير الشكايه عند وكيل الملك. وكيل الملك تو دو سويت تيدير مذكره بحث في حقي، مذكره بحث تو دو سويت. غيدير لك استدعاء كاع ما غاتجيش، ولكن غالبا في الشيكات مذكره بحث تو دو سويت. حدك تتشد كيجيبوك النيابه العامه. اذا هنا كانت عندك مذكره بحث، هذا هو المفهوم ديالها، كيقلبوا عليك. وغنبغي نشير واحد النقطه مهمه في القضيه ديال اصحاب الشيكات، خاصهم يديروها، لان بزاف ديال الناس كيلقاو مشاكل. مثلا في هذه الحاله ديال واحد كيعطي شيك خاوي، كيشدوه، تيجي مول الفلوس، هذا السيد كيخاف يمشي للحبس، تيأدي المبلغ اللي عليه، كياخذ داك الشيك ديالو وما كياخذوش، كيبقى في المحكمه تيتحكم عليه، غالبا تيتحكم بسورسي. شهرين كدوز ديال سورسي، كيتفاجئ
على انه باقي روشيرشي. كيوقع بعض المرات الخطا هذا رغم ان الحكم تصدر، والحكم يعني عنده قوه الشيء المقضي به، يعني صافي حكم نهائي وكيبقى روشيرشي. كاين مشاكل تيوقعوا بهذا الشكل هذا. هنا اشنو خصو يدير؟ اول حاجه خصو يمشي يديرها هو انه يمشي مباشره للرئاسه العامه بمدينه الرباط، تما تيدير واحد الشكايه، تيقول بان ها شنو وقع ليا وشنو وقع ليا شنو وقع ليا، وكيحدد المكان الجغرافي اللي كانت فيه هذيك المذكره ديال البحث، المدينه اللي كان فيها ولا شي حاجه. وبالتالي كتواصل الرئاسه ديال النيابه العامه الرئيسيه اللي كاينه في مدينه الرباط مع النيابه العامه اللي كاين فيها هويا، وبالتالي كيحاولوا ما امكن على انهم يلغيو ليه هذيك المذكره ديال البحث. هذا بالناس اللي كيلقاو هذا المشكل هذا. حنا باش نبقاو قران في المشكل ديال السيده ماجده، واش تم الغاء مذكره بحث؟ واش الوقيته اللي حتى تحط داك الاوديو ديالها او الفيديو ديالها على حسب الاخبار اللي كتروج وتقدم الجلسه ديال الحكم وما تمش المنادات عليها، واش القاضي ديال الجلسات او قاضي الحكم اللي صدر الحكم بالبراءه لغى لنا مذكره ديال البحث؟ تحيدات كل شيء اخواني اخواتي محتمل في هذا الملف، مادام اننا احنا ما طالعينش عليه، ما عارفينش شنو واقع. الا تلغات المذكره ديال البحث مثلا على السيده ماجده، هل يصبح من الضروري احضارها الى المحكمه وبالقوه؟ لا، لانها ما بقاتش مطالبه قانونيه انها تحضر. ولكن الا سعاد بغات دير اجتهادات وتجيبها وتحضرها، هنا كتبقى اجتهادات ديال سعاد تقلب عليها وتقنعها وتجيبها على انها تحضر كشاهده في الملف. رغم انني انا صراحه من الناحيه القانونيه، مادام على انه في الحكم الابتدائي تم اعطاء البراءه للزوج، فالقاضي الغى كليه المساله ديال الشهود، الغاها كليه صافي. اعتمد في الحكم ديالو في وسائل الاثبات على الفصل 493 اللي هضرنا عليه اخواني اخواتي. هذيك حاله ديال انه تم الغاء المذكره ديال البحث. في حاله ان مذكره البحث لا زالت مستمره وتقدر تغير لنا مجرى ديال الملف في اي لحظه، حنا كنديروا غير افتراض، رغم انني انا استبعد هذا الامر في ظل وجود حكم ابتدائي. انا تنقول هكا وبخير الله اعلم، ولكن حنا نبقاو في الفرضيه ديال انه فعلا كاينه مذكره بحث. الا كانت مذكره بحث وهذه الفرضيه ديال انها ظهرت في مدينه العيون، فالناس اللي شافوها تيقوموا بالتبليغ ديال السلطات في ديك المدينه المعينه، وهذيك المدينه المعينه السلطات تم الاعتقال ديالها وخاصهم يهزوها ويجيبوها حتى لمدينه فاس، لان في مدينه فاس فاش تمت عليها المذكره ديال البحث. وهنا كنعطيكم مثال بنزار فاش كان بغى يمشي واحد الوقيته لتركيا وتم التوقيف ديالو فاش بغى يدوز يطبع الباسبور، وداو حتى النيابه العامه في مدينه الخميسات لانه كان عنده مشكل مع الزوجه ديالو ندى حسي، ولكن تم الطلاق الصراح ديالو بعد ما تنازلت ليه هي. كنهضرش على الحادثه اللي عنده دابا فيها في السجن، لا في الحبس، لا راه الاعتقال، لا كنهضر على واحد الحادثه كانت طرات دابا شي عام تقريبا، ما كملاش عام. الوقيته في كانت المغرب كتلعب المونديال، في هذيك الوقيته بالضبط طرات ليه. تنظن بان الامر واضح وضوح الشمس، ما كاينلاش غادي نزيد نطول عليكم وتحسوا بالملل. جوج فرضيات: اما صافي تحيدت مذكره بحث، حضور ديالها كعدم الحضور ديالها ما عليه حتى شي قيمه. هنا فقط كيبقى الامر متعلق بسعاد الا بغات تعطي واحد الاهميه لهذا الموضوع وتحضرها وتشوف الحيثيات وتشوف المكالمات الهاتفيه والاتصالات وتشوف الخبره ديال الهاتف وتحيي الملف من جديد. هنا كيخصها يكون عندها اتصال مع المحاميه ديالها، وكنظن بان الامر واضح في هذه المساله هذه. غنمشي للمساله الاخرى ديال المرحومه سعاد. مرحومه سعاد غادي نعاودها وغنأكدها للناس لانه مازال كيسولوني خويا ولتشد ما رايك فيما يجري الان. تنظن باني فصلت وشرحت طيله هذه المده هذه اللي كنناقش في هذا الموضوع مره. الملف كله عند قاضي التحقيق، وقاضي التحقيق يعتبر مستشار
بمحكمة الاستئناف من درجة رئيس محكمة أو نائب رئيس محكمة، ويعتبر حكم كما قلت في الفيديو السابق. والتحقيقات اللي كيجريها تكون مشمولة بالسرية التامة. إذن هادشي اللي كيروج، هادشي اللي يهضروا عليه الناس، كل واحد كيتحمل المسؤولية ديالو. أنا عندي جوج فرضيات اللي القانون هو اللي حددهم. يا إما غادي الملف غادي يحفظه وهذا مستبعد تماما في ظل وجود فعلا جريمة ديال القتل بالتسميم، أو غادي يصيفط الملف كله لعند قاضي الحكم وغتدوز الأمور في جلسات. هادو هما اللي كاينين. وخلال هاد التحقيقات هذه بطبيعة الحال سيستدعي الشهود. أي واحد عنده علاقة بهذا الملف غادي يعيط عليه وغادي يحقق معاه. هل يحق له أن يعتقل شخصا ما في إطار هذا البحث اللي كيدير؟ يحق له، والقانون تيعطيه هذا الحق. هذا يقدر يمنع الناس من السفر، يقدر يعلم الرقابة القضائية، له جميع الاختصاصات. منين قاضي التحقيق تيسالي الملف وكيصبح جاهز، اول حاجه تيرجعوا النيابه العامه. النيابه العامه ديك الساعه كتصدر القرار ديالها باش كيمشي مره اخرى لعند قاضي الجلسات. هادو هما اللي كاينين، وهذا الموضوع ان شاء الله غنهضروا عليه في الجلسه المقبله اللي غتكون، ونشوف التطورات اللي غدار والتحليل ما يمكننا نحطوه الا اذا كان من عند لسان ديال شي محامي في يدل على ان الاوضاع، انا ما نكذبش عليكم، اصبحت خطيره بكل ما تحمل الكلمه من معنى. نناقش ملف هو في اطار سريه البحث، وانا اخلي المسؤوليه ديالي من هذا الملف بهذا الشكل. هذا اللي نقدر نعطيه هما هاد الفرضيات اللي كاينين، وهما اللي غادي يكونوا في اخر المطاف. غنمشي للموضوع ديال الشكايه ديال عقوق الوالدين اللي حطتها السيده سعاد، او هي في اجراءات انها غتحطها. بعض الناس تيقولوا لي واش كيفاش كتفعل، كيفاش كدار. ديما ملي كنهضروا على بعض الشكايات اللي خاصها تتفعل بواحد الدرجه يعني كبيره، او كما تنقولوا بالزربه خاصها تتفعل، من الاحسن على انك دير عند قاضي التحقيق. قاضي التحقيق وكنظن بان المحاميه السيده خديجه الروغاني عارفه الاجراءات اللي كدار من اجل اننا ندير واحد الشكايه مستعجله. بالنسبه للناس اللي كيسولوا على البنت واش تقدر تمشي المساءله، الان تنظن بان الا درت شي فعل ماشي هو هذاك، هي مسؤوله الان عن الافعال ديالها، تقدر تسول. رغم انني دائما المسؤوليه الجنائيه تنقول بان تقدر تبقى ناقصه في ظل على ان الماده 458 من قانون المصطلح الجنائيه تيقول لك بان خاصها تكمل 18 سنه شمسيه. فيما يتعلق بالزواج ديالها، الطلاق، زوفير، كذوب ماشي كذوب، هذا الشيء كيبقى ايضا من اختصاص المحاكم، تيبقى من الاختصاص ديال الجهات المعنيه. وانا كنظن في اطار الحكم اللي خرج بالبراءه على الزوج، فالمحكمه لم تهتم بهذا هذا العقد ديال الزواج، لاني كنت هضرت عليه وتكلمت عليه. من المحكمه او القاضي تيكون عنده واحد الدليل، ما كيبقاش يبحث على الشك، واخا يكون هو مثلا سامع ما كيعتمدش على العلم ديالو. هاكا القضاء تيخدم، تيقول بان القاضي لا يحكم بعلمه ولكن كيحكم بالدليل ديالو. تنظن بان الصوره واضحه امامكم. نحن دائما تنقول ضد العقوق، ضد ما يروج لنا عبر مواقع التواصل الاجتماعي، وبعض المرات تيخرجوا لنا شي ناس تيكونوا مؤثرين وتيقول لك لا انا ملي غتهضر عليا راك انت تحتي في التشهير. قبل ما غنتكلموا عليك اخي او اختي المؤثره، انت او انت خرجتي لينا في مواقع التواصل الاجتماعي، وانت اللي دخلتي عندي التليفون ديالي، وانت اللي طلعتي في التلفازه عند ولدي كيتفرج، وانت اللي طلعتي عند المغاربه في التيك توك وفي الانستغرام واليوتيوب، وما كتبغيش الناس ينتقدوك. اذا ملي كنتفرجوا فيك وتيتفرجوا فيك المواطنين المغاربه، من حقهم على انهم يقولوا واش داكشي مزيان او ماشي مزيان. سينو سد التليفون ديالك وسد القناه ديالك وسد الصفحات الفيسبوكيه ديالك وسد الحساب ديالك في الانستغرام وجمع وطوي، وديك الساعه اللي هضر عليك شي واحد سير تابعه. اما المساله ديال ان واحد يخرج ويبقى يدير لينا حنايا شي حوايج اللي ما كيداروش، وفي اخر المطاف يجي يبغي يرفع شكايه ببعض المواطنين المغاربه ولا المغاربه او اصحاب القنوات المنتقدين اللي كيبغيو الخير للبلاد تحت يافطه كاين واحد الفصل في التشهير، هذاك فيه
فيه ما فيه وعليه ما عليه، وان شاء الله غادي نفصلوا فيه في فيديوهات اخرى. كان معكم اخوكم ولد الشربي. كتعرفوا ما كنبغيش نطول عليكم في الفيديوهات. نتمنى على ان هذا الفيديو كالعاده اللايكات والبارطاج. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.